بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن الفلوت. في نهاية تعلمنا الفلوت راح نسوي هذا المشروع مع بعض. راح يكون في عندي لوجو على شكل اسم، هيكون في عندي نافيجيشن بهذا الستايل، هيكون في عندي الصورة هون، وهون راح يكون في عندي انفورميشن على اليمين. بعدين آخر إشي على اليمين راح يكون في عندنا السايد بار برضو بهذا الشكل، وآخر إشي راح يكون عندنا فوتر في النهاية. في البداية بدنا نتعلم الفلوت شوي شوي. أنا حيكون في عندي صورة وتحتيها باراجراف. لما أحكي لهاي الصورة فلوت ليفت، شو راح يصير؟ لما أحكي له فلوت ليفت أنا بحكي له خليك عائم على اليسار. شو يعني؟ حيظهر معي بهذا الشكل. انتبهت هنا إن الباراجراف صارت محيطة بالصورة، صح؟ طلع كيف؟ صارت محيطة بالصورة. طب شو اللي صار بالضبط؟ بحكي لك هون اللي صار بالضبط. أول إشي element is removed from the normal flow، يعني out of flow. لما أحكي للصورة float left يعني اللي بيصير كالآتي. لما أحكي لأي عنصر float left أو right، في كمان right حنحكيها كمان شوي، يعني اطلع برا ترتيب الأوردر. مش علمتك في الفندمنتال إنه مثلا يكون عندنا ترتيب أوردر نسميه normal flow، اللي بتكون مثلا صورة تحتها باراجراف تحتها ايكون، يعني زي ما انت بتكتب في ال HTML راح يظهر عندك في الريفيو. لكن لو تعمل فلوت ليست بصير انه هو بخرج من ترتيب ال HTML. فصار هسه انت عندك الصورة صارت عائمة على اليسار، واجا العنصر التحتيه هو الباراجراف صار عامل احاطة للصورة. فعشان هيك بيحكي لك text and inline element، يعني اي نص او اي عنصر من عناصر ال inline element will wrap around the floated element. يعني كان text أو كان أي عنصر من عناصر inline element راح يصير يعمل around، يعني هيعمل إحاطة لأي عنصر أنت عملت له float. عشان نتأكد تعال نكتب الكود مع بعض. هذا الفيديو برعاية موبيل أكاديمي، تقدم دورات عن بعد في مجال البرمجة والجرافيك ديزاين. راح أسيب لك لينك التواصل في الديسكربشن. أنشأت لك فولدر جديد اسمه لي اوت، وهو حيكون بداخله كل مشاريعنا خلال قسم اللي اوت. قسم الفندمنتال انشأت لك له فولدر، وكل مشاريع الفندمنتال ضفت لك اياها داخل هذا الفولدر عشان يكون الكود مرتب. في اللي اوت راح نبلش بالفلوت. داخل الفلوت في عندك صورة، في عندك ملف الاندكس، وفي عندك ملف الستايل. في الاندكس انا شو عامل صورة ايمج وعامل باراجراف، بس باراجراف شوي طويل. شو راح نسوي؟ راح اجي على الستايل احكي له في البادي بدي الباك جراوند كلر ريد. تمام. بعدين بدي احكي له شفت الايمج، هيك ايمج، هي ايمج صح، برافو عليك. شو بدي احكي له هنا؟ لوت ليفت. وهذا الكلام اللي انا حكيت لك اياه قبل شوي، انه الباراجراف صار عامل اراوند، يعني عامل احاطه للصوره، لانه قلت له يا الصوره خليك عائمه على اليسار. طب بقدر اخليها رايت، صارت هسه عائمه على اليمين. ونفس المبدأ الكلام صار عامل إحاطة للصورة. أتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. لسه ما خلصنا، تعال ننتقل لموضوع ثاني. فلوت مع المارجن والبادل شو اللي بيصير؟ أنا في عندي هذا الإكزامبل، هاي صورتي وهاي محمد السيد. هنا أنا أعطيت 200 بكسل من النص لمحمد السيد. طب دقيقة شوي، أنا كيف صاروا جنب بعض؟ برافو عليك، معطي الصورة فلوت ليفت، ممتاز. التكست لمحمد السيد أنا معطيها باك جراوند أحمر، والويدث 200، والهايت كمان 200 بكسل. يعني هذا الأحمر مش للصورة ولا للبادي، هذا للتكست. تمام؟ هتقولي برافو، ماشي معك. أعطيت الصورة opacity يعني شفافية، علمتك إياها، فصارت الصورة بهذا الشكل. شو انتبهت؟ مش كأنه ال H1 هو اسمي حتى جاي تحت الصورة. هي شايف في أحمر صح؟ في أحمر.
طب شو استفدنا يعني؟ شو فهمنا من الكلام هذا؟ افرض أنا قلت لمحمد السيد أعطيني مارجن ليفت 20 بكسل، فالمفروض إنه يبلش يزيح من هون من بعد الصورة، صح؟ حتقول لي صح، بس بالحقيقة هو راح يزيح من البداية. ليش صار هيك؟ خليني أحكي لك إنه لما أنت تحكي للصورة فلوت ليفت فهي بتصير عائمة، فالاتش 1 حيطلع لفوق، بس حرفيا الاتش 1 صار تحت الصورة. الاتش 1 صار تحت الصورة. كيف هون كامل؟ كيف؟ اللي بدي أوصل لك إياها، لما تحكي له مارجن ليفت وما بيشوفها من عند هون، ما ببلش من هون، هو حرفيا راح يبلش من البداية، فعشان يبلش من هون. كيف بدي أحل المشكلة هاي؟ بكل بساطة برجع بحكي للاتش 1 وانت كمان برضه فلوت. لما احكي له فلوت ليفت، يعني اقول له فلوت ليفت ومارجن ليفت، اللي راح يصير كالآتي: الصورة هون وهاي الاتش 1 هون، فالصورة صارت هسه فلوت على اليسار، وكمان الاتش 1 صار برضه فلوت على اليسار، فهاي فلوت بيجي بعديها الفلوت الثاني. ساعتها بصير هون عندك الفراغ اللي هو ال 20 بكسل. هتقولي انا مش فاهم، اقول لك تعال نطبقها واشرح لك اياها بالتفصيل. اول شغله راح اسوي، راح اعمل كوبي زي هيك على الاندكس، واجي على الفلوت اعمل ايش؟ بيست. بس هالمره بدي اعطيه اسم ثاني، بدي احكي له مثلا اندكس داش 2. طيب تمام. شو راح اعمل؟ امسح الباراجراف واكتب هنا H1 واحكي له محمد السيد. طبعا راح اجي هسه هون اسيف زي هيك، بعدين اجي اوقف الاندكس القديم واشغل الاندكس الجديد، هي جو لايف وهي ظهر. طبعا عشان مربوط مع الستايل، فبرضه ما راح اعتمد على هذا الستايل، راح امسح اللينك واحكي له هنا انت عندك ستايل خاص فيك، ستايل اللي هي ايش؟ انترنال ستايل. عادي بدي احكي له اول شيء خلينا نسيف. ممتاز. اول شيء بدي احكي له H1 بدي اعطيه باك جراوند كلر، بدي احكي له ريد. سيف. ممتاز، لانه هو عنصر بلوك فاخذ العرض كامل. بعد هيك بدي اعطيه هايت، خلينا نحكي مثلا 200 بكسل. سيف. ممتاز. راح اجي هسه على الايمج واحكي له هون فلوت ليفت زي ما سوينا قبل شوي. فلوت ليفت. سيف. ممتاز. شو انتبهت؟ يس، الصورة صارت على اليسار والنص اللي كان تحت صار عامل اراوند على الصورة زي ما تعلمناها سابقا. ما في ولا اي شيء جديد، بس بدي احكي لك هون اعمل اوبسيتي على الصورة، مثلا خليها 0.5، نصف. شو انتبهت؟ انتبهت انه ال H1 هو اصلا جاي تحت الصورة، صح؟ حجم ال H1 عشان انه هون حرفيا هو بلوك، مش ال H1 من عناصر البلوك، فماخذ عرض كامل وجاي تحت الصورة. لو حكيت لل H1 مارجن ليفت واحكي له هون مثلا 20 بكسل، انتبهت؟ اتحرك من البداية، ما تحرك من هون. طب كيف بدي افهمه؟ لا، من هون 20 بكسل. ساعتها بدي احكي له فلوت ليفت، يعني الصورة على اليسار وبرضه ال H1 برضه على اليسار. هون انتبهت شغلة، لما حكيت له فلوت ليفت مش كأنه صار اللاين، بطل ماخذ العرض كامل، فخاصية البلوك اختفت عنه. طب ليش عامل مارجن من فوق؟ احنا كنا عارفين انه اصلا لأي عنصر في له ديفولت. بقدر اعمل زي هيك يونيفرس سيلكتر واحكي له مارجن من كل الجهات صفر، وبرضه البادئ من كل الجهات صفر. هسه اي نقطة حسيتها مش واضحة هذا كله شرحناه بالفندمنتال، فأتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. هاي الحركة متى بستخدمها؟ لما يكون في عندي عنصر فلوت وبدي أعطي العنصر بعديه مارجن أو بادنج، بس حرفيا مش مبين معي. ليه؟ لأنه بيكون تحت بعطي مارجن أو بعطي بادنج، وعشان حل المشكلة هاي بخلي العنصر الثاني فلوت ليفت. أتمنى تكون الفكرة صارت واضحة.
طبعا أنا هسه بس قاعد بعلمك المفاهيم الأساسية. في المحاضرات القادمة راح نبني مشروع كامل، فأنت ما تقلق وما تخاف، بس افهم شو اللي بيصير قاعد. أتمنى كانت الأفكار واضحة وسهلة، ونشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة، ويعطيكم العافية.